السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا ابطال سنة رابعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله هنكمل الوحدة الاولى، المفهوم التاني، كيف تعمل الحواس، الدرس التاني، الجزء التاني. احنا عرفنا ازاي الحيوانات دي، الخفافيش والبومة والدولفين، بيقدروا ان هم يستقبلوا الاشارات او الرسائل من البيئة الخارجية، اللي هو لو في خطر ولا حاجة يقدروا ازاي يستقبلوه. طبعا الكلام دوت من خلال صدى الصوت عن طريق الحواس بتاعتهم اللي هي مين؟ السمع. طيب دلوقتي بقى هنتكلم عن جهاز في الإنسان. الجهاز دوت هو اللي بيخليه يتحكم في كل تصرفاته أو في كل الحركات اللي بيعملها، حتى التفكير بتاعه. الجهاز ده اسمه الجهاز العصبي في الإنسان. الجهاز العصبي في الإنسان بيتكون من نوعين: الجهاز العصبي المركزي والجهاز العصبي الطرفي. طيب يعني ايه جهاز عصبي؟ اولا جهاز لانه بيتكون من مجموعة من الاعضاء. عصبي لانه بيتكون من الاعصاب، وديت هنا هي المعظم او اللي موجودة في معظم الجسم. طيب الجهاز العصبي بيتكون من مخ وحبل شوكي واعصاب، ده اللي بيتكون منهم. المخ والحبل الشوكي دولت موجودين في مركز الجسم. يعني ايه في المركز؟ يعني في النص. يبقى المتشاور عليهم عند المركزي دوت السهمين دولت، ده المخ هو اللي فوق، والحبل الشوكي اللي عند الظهر دولت موجودين في منتصف الجسم او في المركز، عشان كده سميناه جهاز عصبي مركزي. انما الطرفي دوت هتلاقي انه الاعصاب موجوده عند اطراف الجسم، يعني في الذراع، في الارجل، دي اسمها الاطراف بتاعه الانسان. هناخد تكوين الجهاز العصبي. قلنا انه تكوين الجهاز العصبي يتكون في الثدييات من ايه، بس قبل ما نعرف هو بيتكون من ايه لازم نعرف ايه هي الثدييات ديت. قال انه الثدييات ديت هي حيوانات التي تلد، يعني مثلا اي حيوان او كائن حي بيلد يبقى ديت على طول او يسمى من الثدييات او يصنف من الثدييات. زي ايه؟ قال لي زي الانسان، زي الفيلة، زي الكلاب، وغيرهم طبعا من الحيوانات اللي بتلد. يبقى كل الحاجات ديت بتلد، اذا بنصنفها من الثدييات. العضو في الجهاز العصبي هو المخ. احنا عارفين واتكلمنا عنه قبل كده انه المخ دوت من اعضاء الجهاز العصبي، واتكلمنا عنه في الدرس الاول. هو وحدة التحكم الرئيسية في الجسم. يعني ايه وحدة التحكم الرئيسية؟ يعني هو اللي بيتحكم في كل افعالك وتصرفاتك، في مشيك، في قعادك، في اكلك، في نومك، في افكارك. كل حاجة انت بتعملها المخ هو المسؤول عنها، هو اللي بيتحكم فيها. يبقى وحدة التحكم الرئيسية هو المخ. ممكن يجي عرف او مصطلح علمي. طيب دلوقتي بقى هنتكلم عن الوظيفة بتاعة المخ، قصة صغيرة كده عشان نعرف او نفهم الوظيفة بتاعة المخ ايه هي. دلوقتي انا كنت واقف وفجأة شفت اسد قدامي. اول ما شفت الاسد دوت قام جسمي باعت الاشارات او الرسالة ومبلغ المخ بيها: يا مخ بسرعة، ده انا شفت اسد. هيقوم المخ مفكر كده ويقول ايه؟ طب انا اعمل ايه دلوقتي علشان اخلي الانسان دوت ينقذ نفسه من الاسد، عشان الاسد ما ياكلهوش؟ هيقوم المخ ما يديها للمخ، المخ بيعمل ايه؟ بيفسرها. يعني اعمل ايه انا دلوقتي؟ افسر الموضوع دوت ازاي؟ يقعد يفكر كده، بس الكلام ده كله في اقل من ثانية. بعد كده يصدر رد الفعل اللي هو التصرف بتاع الانسان، هيجري بقى ولا هيعمل ايه. وظيفة المخ هنا اول حاجة استقبال المعلومات، تاني حاجة معالجتها وتفسيرها، بيفسرها ويعالجها. بعد كده بيصدر رد الفعل المناسب لها اللي هو ايه؟ الجري. عضو عندنا هو الحبل الشوكي. الحبل الشوكي دوت اللي هو الطويل دوت اللي موجود في الظهر. قال انه الحبل الشوكي ده عبارة عن مجموعة من الاعصاب التي تتصل بالمخ، زي ما احنا شايفين اهو، اللي هي الدماغ او البرين دوت اللي هو المخ، متصل بمين؟ بالحبل الشوكي. يبقى هنا المخ متصل بمين؟ بالاعصاب اللي هي الحبل الشوكي، ويمر عبر العمود الفقري. يعني الحبل الشوكي دوت اكيد مش موجود كده من غير حماية. يعني مثلا المخ اللي بتحميه الجمجمة اللي هي الدماغ بتاعتنا. يعني مثلا ينفع ان انا يبقى موجود المخ من غير دماغ؟ لا. نفس النظام الحبل الشوكي محتاج حاجة تحميه اللي هو العمود الفقري، فالعمود الفقري برضو بيحيط بيه اللي هو موجود في ظهرنا ده. العمود الفقري هو اللي بيحمي الحبل الشوكي وبيحيط بيه. يبقى الحبل الشوكي هو مجموعة من الأعصاب بتتصل بالمخ ويمر عبر العمود الفقري، أو العمود الفقري بيحيط بيه علشان يحميه. كل دوت طبعا إذا كان المخ أو الحبل الشوكي من الجهاز العصبي المركزي. ليه؟ علشان هما موجودين في مركز الجسم. وظيفة الحبل الشوكي قال لي إنه بيحمل الرسائل من المخ إلى أجزاء الجسم والعكس. يعني إيه؟
احنا عارفين ان الرسائل ديت هي الاشارات اللي بيستقبلها جسم الانسان من خلال الحواس. يعني مثلا لو عيني شافت اسد، فدي تعتبر رسالة عيني هتنقلها لمين؟ للمخ والحبل الشوكي. فدلوقتي الرسائل ديت الحبل الشوكي بيحملها او بينقلها من مين لمين؟ من المخ لجميع اجزاء الجسم. يعني المخ هنا زي ما احنا قلنا ان هو بيستقبل الاشارة ديت ويفسر وبعد كده يدي رد الفعل. طب رد الفعل ده هيتنفذ من خلال مين؟ اعضاء الجسم، يعني الايد، الرجل، علشان تعرف تجري او تعرف تمسك حاجة. وبالتالي هنا الرسائل بتنقل من المخ لمين؟ لأجزاء الجسم من خلال الحبل الشوكي. والعكس، ممكن مثلا من خلال أجزاء الجسم زي ما احنا ما قلنا، زي العين مثلا بتنقل مين؟ بتنقل الرسائل للمخ، فهنا من أجزاء الجسم مين؟ للمخ. برضو الكلام دوت عن طريق مين؟ الحبل الشوكي، لأن احنا عارفين انه الأعصاب أو الحبل الشوكي ده عبارة عن أعصاب، والأعصاب ديت منتشرة في جميع الجسم. تالت حاجة هنتكلم عنها أو تالت عضو موجود في الجهاز العصبي هو الأعصاب. يبقى من اسمها كده الأعصاب هي تفرعات صغيرة من الحبل الشوكي بتتفرع إلى فروع أصغر فأصغر وتتوزع إلى جميع أجزاء الجسم. شايفين اللي هي الخيوط اللي هي لونها أصفر ديت اللي منتشرة في الجسم كله، في الدماغ وفي الأذرع وفي الصدر وفي البطن وفي الأرجل، كل ديت اسمها الأعصاب. يبقى الأعصاب هنا هي عبارة عن تفرعات كده، خيوط صغيرة من الحبل الشوكي. بتطلع منين؟ من الحبل الشوكي، بتتفرع الى فروع اصغر فاصغر. يعني ايه؟ يعني عامله كده زي الشجره، ورق الشجر او الفروع بتاعت الشجر. هتلاقي ان الفروع بتاعت الشجر مثلا في فرع كبير، في فرع صغير طالع منه، في فرع اصغر طالع منه، دي نفس النظام. وبتتوزع في جميع اجزاء الجسم، موجوده في الدماغ، موجوده زي ما قلنا في الاذرع وفي الارجل وفي البطن وهكذا. وظيفه الاعصاب بقى ايه؟ قال لي وظيفتها اول حاجه ان هي بتربط اعضاء الحس بالمخ. اعضاء الحس اللي هي مين؟ اللي هي السمع والشم والبصر والتذوق واللمس. ديت هي اعضاء الحس الخمسه اللي احنا اخدناها في الدرس الاول. ازاي بتربطهم بالمخ؟ يعني مثلا العين ديت اللي بيربطها بالمخ هو عباره عن عصب، فعشان كده لما العين بتشوف مثلا اسد ولا حاجه تقوم نقله الرساله دي من خلال العصب دوت للمخ. يبقى هنا بتربط اعضاء الحس بالمخ. حاجة بتستقبل المعلومات من الحواس وترسل إشارة إلى المخ، زي ما احنا لسه قايلين إنه الحواس بتقوم مستقبلة المعلومة اللي هي أو الرسالة من خارج، وبعد كده تروح نقلاها للعصب، والعصب ينقل الإشارة أو الرسالة ديت لمين؟ للمخ علشان يعرف يفسرها ويدي رد فعل. عندي هنا الأعصاب هتنقل الرسائل اللي بتجيلها من الحواس إذا كانت بصر أو سمع أو شم أو تذوق أو لمس لمين؟ للمخ علشان يعرف إن هو يفسرها ويدي رد فعل. يبقى دي الوظيفة بتاعت الأعصاب، هي عبارة عن عامل نقل بينقل الرسائل من الحواس إلى مين؟ إلى المخ. ملحوظة بقى هنا بيقول لي يطلق على المخ والحبل الشوكي معا اسم الجهاز العصبي المركزي. ليه؟ لأنهم موجودين في مركز الجسم، والموضوع دوت احنا اتكلمنا فيه في الأول. طيب اقولك دلوقتي لو انت قربت صبعك من شمع ايه اللي هيحصل؟ هتقولي يا مس هشيل على طول صبعي علشان ما يتحرقش. اقولك بالظبط. تعالى بقى في الحته اللي هي شلت صبعك على طول ديت. طب انت شلته ازاي؟ ايه اللي خلاك تشيله؟ اللي خلاك تشيله انه دلوقتي عندك عضو من اعضاء الحس اللي هو اللمس اخد رساله من النار ديت وراح باعت عن طريق الاعصاب للمخ انه ايه؟ انه في نار وهتحرق الصباع بتاعي. اما المخ على طول مفسر الموضوع دوت وخلاك مدي رد فعل اللي هو انك تشيل صباعك على طول. يبقى هنا اعضاء الحس هي جزء من الجهاز العصبي زي ما احنا فاهمين، وتعمل في تكامل مع اعضاء الجسم الاخرى. يعني ايه تكامل مع اعضاء الجسم الاخرى؟ يعني بترتبط بالمخ والحبل الشوكي والاعصاب، بيكملوا بعض، ان ديت بترسل الرساله للمخ علشان يفسروا تشيل صباعك على طول. بصوا كده معايا في الصورة ديت هنستنتج منها ايه؟ هنستنتج منها او موجود فيها انه المخ متصل بالحبل الشوكي، وانه خارج منه مجموعة من الاعصاب. الاعصاب هنا متجهة للوجه ومتجهة لاسفل الجسم لباقي الاعضاء. طيب انا عندي نوعين من الاعصاب. اول نوع الاعصاب المباشرة، ودي اللي بتخرج من المخ للاعضاء مباشرة. يعني ايه؟ يعني طالعة من المخ رايحة مثلا للعيون على طول، او طالعة من المخ رايحة للقلب على طول. يبقى من المخ على طول للأعضاء. والنوع التاني هو الأعصاب الغير مباشرة، ودي اللي لازم تطلع من المخ تعدي على حاجة تانية وبعد كده تروح للأعضاء. ممكن مثلا تطلع من المخ تعدي على الحبل الشوكي وبعد كده تروح للأعضاء.
فانا اللي عليا هنا الاعصاب المباشرة عليا فيهم مثالين. المثال الاول الاعصاب المباشرة المتجهة للعينين، والاعصاب المباشرة المتجهة للقلب. يبقى انا عندي هنا بعض الاعصاب تتصل بالمخ بشكل مباشر، ومنها الاعصاب الخاصة بالعينين والقلب. كيفية عمل الجهاز العصبي وإرساله الإشارات الحسية. يعني إزاي الجهاز العصبي بيشتغل وبيرسل الإشارات الحسية. احنا قلنا الإشارات الحسية ديت يعني إيه؟ إشارات يعني رسائل، وحسية يعني جاية أو مين اللي باعتها؟ الحواس. يبقى الحواس أخدت الإشارات ديت من البيئة الخارجية، قامت بعتها للمخ، المخ ترجمها وفسرها، بعد كده هيبعت رد فعل. أعضاء الحس جزء من الجهاز العصبي وتعمل معه في تكامل على النحو التالي. احنا عارفين ان اعضاء الحس او الحواس عامة جزء من الجهاز العصبي. ليه؟ لان هي اللي بتستقبل الفعل اللي بيحصل في البيئة الخارجية، وبترسل الرسالة او الاشارة الحسية ديت لمين؟ للمخ، علشان يخليني اعمل رد فعل، لان احنا عارفين ان المخ هو اللي بيتحكم في تصرفاتنا. أعضاء الحس هي اللي بتستقبل معلومات من البيئة وتحولها إلى إشارات أو رسائل أو نبضات كهربية. زي ما احنا لسه قايلين إنه أعضاء الحس اللي هما الحواس الخمسة هما دولت اللي بيبقوا موجودين في جسمنا، بيستقبلوا المعلومات اللي موجودة في البيئة الخارجية وبيحولوها لرسائل أو إشارات أو نبضات، علشان تروح لمين؟ تروح للأعصاب، وبعد كده تروح للمخ عشان يفسرها. طب تعالوا ناخد مثال كده عليها. انا عندي دلوقتي شمعة وقربت صبعي منها، ايه اللي هيحصل؟ هتشيل صبعك على طول. ليه انت شلت صبعك على طول؟ علشان دلوقتي حاسة اللمس استقبلت المعلومة انه في نار هتلسع الصبع او هتحرقه، فتقوم محولة الموضوع ده الرسالة او اشارة او نبضة كهربية. ليه سميناها نبضة كهربية؟ كهربية هتقولي هو في كهرباء في الجسم يا مس؟ هقولك لا، بس كهربية هنا تشبيه بانه الرسالة بتوصل للمخ بسرعة، زي الكهرباء كده سريعة جدا، في اقل من ثانية بتشيل صباعك. بعد كده الرسالة دي بتروح للأعصاب، ومن الأعصاب تروح للمخ، فالمخ يفسرها، وبعد كده يصدر رد فعل اللي هو انك تشيل الصبع بتاعك. الأعصاب هي اللي بتستقبل الإشارات من أعضاء الحس وبتنقلها إلى مين؟ إلى المخ. زي ما احنا لسه قايلين برضو نفس المثال، لو أنا عندي شمعة قربت منها الصبع بتاعي، الحاسة بتاعة اللمس هي اللي هتستقبل مين؟ المعلومة اللي هو في نار هتحرق الصبع بتاعي. بعد كده هتبعت الرسالة ديت للأعصاب، ومن الأعصاب هتبعتها لمين؟ هتبعتها للمخ، فيقوم المخ مفسرها وباعت أو مصدر رد فعل اللي هو انك تشيل صبعك بسرعة. تالت حاجة المخ هو اللي بيترجم الإشارات أو الرسائل أو النبضات الكهربية التي تم استقبالها من مين؟ من الأعصاب، ويصدر لها رد فعل مناسب. زي ما احنا لسه قايلين في الشمعة، الصبع بتاعك قمت شايله على طول، يبقى ده رد الفعل المناسب اللي انت اتخذته او جسمك اتخذه علشان ما تأذيش نفسك او تضر نفسك. ومين اللي خلاك تعمل كده؟ هو المخ، لان المخ هو اللي بيتحكم في تصرفاتك، وده احنا قلناه في اول الدرس. ملحوظة بيقول لي بيقول ان الاعصاب المتصلة بعضو الحس مباشرة تسمى المستقبلات الحسية. يعني انت مثلا دلوقتي عشان تلمس حاجة بجلدك، مثلا نار، ففي المستقبلات ديت بتبقى تحت الجلد، هي ديت اللي بتحس بالنار. طيب المستقبلات ديت عبارة عن عبارة عن الاعصاب ديت متصلة بعضو الحس اللي هو مين؟ اللي هو الجلد بتاعك. فالمستقبلات الحسية ديت هي المسؤولة عن استقبال المعلومات او المثيرات من البيئة وتحويلها الى اشارات كهربية. يبقى المستقبلات الحسية او الاعصاب المتصلة بعضو الحس هما نفس الحاجة، هي ديت المسؤولة عن استقبال المعلومات من البيئة وتحويلها إلى إشارات كهربية. هتقولي طب يا مس، ما انت لسه قايلنا إنه أعضاء الحس هي اللي بتعمل كده. فعلا هي أعضاء الحس هي اللي بتعمل كده، بس مش لوحدها، في مستقبلات هي دي اللي بتستقبل المعلومات. يبقى هي بتساعد أعضاء الحس إن هي تستقبل المعلومات من البيئة وتحولها لرسائل أو إشارات أو نبضات كهربية علشان ترسلها للأعصاب الأخرى، والأعصاب الأخرى تنقلها للمخ، والمخ يفسرها ويصدر رد فعل مناسب. تعالوا ناخد بقى كده سؤال بيقول لي هنا: ماذا يحدث إذا شممت رائحة بيتزا؟ ايه اللي هيحصل لو انت شميت ريحة بيتزا؟ قال لي اول حاجة هتستقبل المستقبلات الحسية بالانف رائحة البيتزا وتحولها الى اشارات كهربية او رسالة كهربية. بعد ما تحولها الى رسالة كهربية هتنقل للاعصاب، وبعد كده تنقل الى المخ. تالت حاجة هيترجم المخ الاشارات او الرسائل ديت ويصدر لها رد فعل مناسب. طب ايه رد الفعل يا مس؟ انك مثلا تروح تاكل،
لانك جعان، او مثلا تمشي من المكان دوت لو هي مثلا البيتزا بتضرك، وهكذا. وظائف الجهاز العصبي، ايه هي الحاجات اللي بيعملها الجهاز العصبي او وظيفته ايه، ليه هو موجود اصلا في جسمنا، هنستفاد منه ايه؟ دي الوظائف بتاعته. اول حاجة جمع المعلومات عما يحدث داخل وخارج الجسم. مين اللي بيعمل كده؟ الحواس والمستقبلات الحسية. تاني حاجة تفسير هذه المعلومات وفهمها. يعني ايه تفسيرها؟ ده اللي بيعمله المخ. تالت حاجة ارسال اشارة الى الجسم بما ينبغي القيام به، وده برضو اللي بيعمله مين؟ المخ. يبقى وظائف الجهاز العصبي. هتقولي يا مس طب ما دي وظائف المخ والحواس او الاعضاء الحسية والمستقبلات الحسية. هقولك طب ما هو الجهاز العصبي عبارة عن ايه؟ عبارة عن المخ والأعصاب والأعضاء الحسية، لأن هي عبارة عن جزء من الجهاز العصبي بتعمل تكامل مع المخ والأعصاب. إذا لما يقول وظائف الجهاز العصبي يقصد به هنا وظائف مين؟ المخ والأعضاء الحسية أو المستقبلات الحسية، ومين تاني؟ والأعصاب. ملاحظة هنا بيقول لي وظيفة أعضاء الحس ايه هي؟ مسؤولة عن جمع المعلومات عما يحدث داخل وخارج الجسم، زي ما احنا لسه قايلين ان أعضاء الحس أو المستقبلات الحسية اللي بتبقى موجودة أو متصلة بأعضاء الحس هي دي اللي بتجمع المعلومات اللي موجودة في البيئة الخارجية وبترسلها لمين؟ للأعصاب، والأعصاب ترسلها للمخ، والمخ هو اللي يترجمها ويفسرها ويبعت رد فعل مناسب. سؤال هنا بيقول لي ماذا يحدث عند سماع صوت زقزقة طائر فوق الشجرة؟ ايه اللي هيحصل هنا؟ اول حاجة اعضاء الحس هترسل اعصاب الاذن رسالة الى المخ. يبقى اعضاء الحس هنا هترسل الرسالة للاعصاب بتاعة الاذن، والاعصاب بتاعة الاذن هترسل الرسالة الى المخ. زي ما احنا عارفين يبقى من الحواس للاعصاب، وبعد كده من الاعصاب للمخ. تاني حاجة المخ بقى هيقوم بمعالجة الصوت دوت او يفسر الرسالة ديت، اللي هي ايه الرسالة ديت؟ اللي هي الصوت اللي انا سمعته. تالت حاجة أجزاء الجسم، بيقول هنا إنه يرسل بقى المخ إشارة إلى الجسم عما يجب فعله، زي الالتفات للبحث عن مكان الطائر على الشجرة. يبقى أنا أول حاجة سمعت صوت طائر. طب الصوت دوت عبارة عن إيه بتاع الطائر؟ رسالة. هتقوم الحاسة بتاعت السمع اللي هي الحواس عندي، حاسة السمع هتقوم مستقبلة الرسائل ديت من خلال المستقبلات الحسية وتبعتها لمين؟ للأعصاب، ومن الأعصاب تبعتها لمين؟ للمخ. يقوم المخ مفسرها ومترجمها، وبعد كده يبعت رد فعل اللي هو مين؟ اللي هو الالتفات للبحث عن مكان الطائر على الشجرة. تقوم انت كده ملتف وباصص على مين؟ على المكان اللي موجود فيه الطائر دوت عشان تشوفه، لانك انت سمعت صوته. الموضوع هنا يا ولاد سهل جدا. انت لو حفظت الترتيب بتاع الاعضاء اللي موجودة في الجهاز العصبي تعرف تجاوب على اي سؤال موجود، مثلا زي ازاي شممت رائحة البيتزا، او ازاي مثلا سمعت صوت الطائر. نفس النظام. يبقى هتقول الاول اعضاء الحس، بعد كده الاعصاب، بعد كده المخ هيقوم عامل رد فعل علشان انت تستجيب للرسالة ديت. كده يا حلوين نكون خلصنا الدرس التاني الحمد لله. استنونا في الفيديو القادم ان شاء الله.